بحبك قوي، كثير بحبك. هذا وحشوني ولاد. مين ابوسه كله صبح مين؟ هتتركي مكانك يا بنت والله حاسه عليك. معقول تروح دينا وتتركنا؟ دينا هتسيبنا كده يعني. الاسبوع اللي فات كان كنت انا في نفس المكان. تتركوه سيبوه. ما تجيش معانا ليه؟ حضرت الشنطة خلاص. طيب. أكتر شخصية في الأكاديمية هتوحشني. مش هنلاقي حد ينكش مش عايزة أسافر، مش عايزة. انت انبسطتي قوي. اه اتبسطتي بقى قوي يعني. هم دول اليومين فاهمة؟ اليومين الوحيد اللي انا ما اعتقدش هتطلعي top 1 تاني يعني. ده انا جاي لي قرار، قرار لازم انبسط، قرار. ما اعتقدش انك ممكن تطلعي top 1 تاني، بشد حيلي. رح اشتاق لك. خبرني قلبي. هذا وحشني يا ابن اللذين. ليك ما تنسينا يا ما تسافري كثير. غلط كل 3 ايام رايحة وراجعه. تعملوا لي منها اخبار، تعملوا لي منها خبرية واشتقنا لك ليك جيبي لي شيء معك هيك ذكرى. والله انه رافائيل. والله عرفتي كيف؟ دينا شفت ازمير، شوف المشاهد يا دينا، شوف المشاهد في ازمير. ياو انا كان حلم حياتي اني اسافر تركيا، حلم حياتي. انبسطي انبسطي انبسطي، انسي انك تعرفي وحده اسمها هايدي وشو هايدي، انسي انسي. ليه يا اختي؟ ليه يا اختي هتجيب لي حاجات حلوة من تركيا؟ وحشوني قوي. الله يفرقك. دينا دينا حبيبي اخويا. دينا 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 عدي عدي عدي. دينا دينا ودينا.